واليوم السلام عليكم. سلام. عمر. واخويا. مليحة. ça va réparateur؟ والله الحمد لله. راك مليح؟ نقولوا الحمد لله وصاي. راك شباب. الله يسلمك. الله يحفظك. عمر. شالو؟ شوف ماريو تاع قشي كاع complet حولتها راه هنا. ماريو تاع قشك؟ كاع درت كاع قشي درت هنا. شوف عمر خويا تبع بيه وما شافكش. غطني والله لا غطني. والله لا ماني ليست خبعته. طابليه تاع ما ديرها هنايا هكا على في الكوزينة. بعتها. بعتها. normal ما تنساش مسكين. باف كان عندنا بعته. ومعليش ما كنت غادي تخرج حسنه. خش غير باب والله. لا لا غير باش ناكل دوايا وصاي. باش تاكل دواء؟ واه. انطر خويا دروك باغي نفهمك طرش خويا. بيتبني ولا كيفاه؟ اسمعني. هذا القش انا قلت زعما يا نبيعه وإلا تحتمت كاع تحتمت نصدقه. لا تصدقه؟ واه. راك بغيت تصدق؟ هذا الوكيله تعرف كاش واحد يبدله لي بالدواء نعطوه القش ويعطوه. صح اسمعني يا réparateur. واه. بغيت تصدقه؟ لا بيبدله بالدواء. بغيت تبدله بالدواء؟ واه. اسمعني انت قلت بغيت تصدقه وبغيت نبدله بالدواء. اذا ما لقيتش الدواء نصدقه. اسمعني. واه. انت صدقه انا ندير لك صدقه في عند من جيت عند عمر. واه. عمر يجوا عنده انا الغالب ان الدنيا هذه هي. شوف اعطيني شو هذه دقيقة. هذه كنت عند صدقه. واه. صاي ومين تبغي تبدل بالدواء اروح عندي نروح انا وياك ونبدلوا بالدواء. ça y est réparateur خويا. واه ça y est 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 هذيك هي هذيك هي هذيك. والدواء شكون يعطيه لك؟ صح اسمعني. واه. نعطيك زوج هضرات شابين. واه. الله في روحك صاحبي. انا عطيته قشي هو عطاني الدواء ما عطانيش الدواء. هاي عمر.